لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا. ما شاء الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. ما شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارنا بأن ربك أوحى لها. بارك الله فيك. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة مع الصلوات.